مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ومرحبا بكم. إن جميع المؤرخين الأوروبيين ذكروا أن غارات العرب على فرنسا بعد استيلائهم على إسبانيا أجمعوا على أن شارل مارتل هو الذي أنقذ أوروبا من وقيعة بواتيه الشهيرة من الوقوع تحت سلطة العرب، وأنه لولا انهزام العرب في تلك المعركة لكانوا استولوا على أوروبا كلها، وربما كانت بأجمعها قد دخلت الإسلام. وقد كانت غارة العرب على مدينة طلوزة كما كانوا يسمونها، وهي تولوز، في أيام إمارة السمح بن مالك الخولاني على الأندلس، وذلك لمضي 11 سنة على دخول العرب إلى إسبانيا أو شبه الجزيرة الإيبيرية. فرنسا هذه التي كانت للعرب فيها صولة وجولة، بل كانت لهم في جنوبها دولة وصولة، وطالما عصفت ريحهم ببلاد الإفرنجة بعد أن عصفت ببلاد القوط والجلالقة والبشكينس وغيرهم من الغرب التي خفضوا دعائمها ونقضوا مرائرها وكادوا يلحقون أولها بآخرها. وقد ذكر بعض المؤرخين أنه كان للمسلمين لذلك العهد بارجة متناهية في الكبر، يظنها الرائي من بعيد أنها سور عال سائر في البحر قد غزت مرة جزيرة أوي في بريطانيا عند مصب نهر الوار، ولكن لم نعلم من آثارها شيئا غير هذا. وأهم كتاب في وضع هذا الموضوع هو كتاب المستشرق الفرنسي الشهير رينو الذي عاش في 30 الأولى من القرن الماضي، وكتابه يسمى غارات العرب على فرنسا والشعوب التي انضمت إلى العرب وأوشكت بالاتحاد مع العرب أن تخضع أوروبا كلها لشريعة القرآن. فنحن نطلق على الجميع اسم سارازين، وهي لفظة لم يجزم إلى الآن في وجه اشتقاقها، ولفظ المور أي المغاربة، وذلك لأن العرب جاءوا أولا إلى المغرب ومنه دخلوا إلى إسبانيا فسموا من أجل هذا مغاربة. وقد بقيت جوانب كبرى من فرنسا ميدانا لجيوش العرب لمدة طويلة، ثم تجاوزوا منها إلى ما بعدها إلى سافواي وبيموند وسويسرا، واحتلوا أمنع الحصون من قلب أوروبا، وذلك مع خليج سانتروبيس إلى بحيرة كونستانزا، ومن نهر الرون وجبل جورا إلى سهل جبل فرات ولومبارديه. ومما لا جدال فيه أن تذكار الغزوات العربية في هذه الديار لم يكن بدون تأثير في الحملات الصليبية وفي هذه الحركة العامة التي اندرأت بها أوروبا على آسيا وإفريقيا، ووضعت أصحاب الإنجيل في وجه لوجه أمام أصحاب القرآن لمدة قرون مستطيلة. ويقول جوزيف رينو الذي ولد سنة 1795 في كتابه تاريخ غزوات العرب في فرنسا وسويسرا: وكان العرب قد وجدوا في إفريقيا أمة تسكن جبال الأطلس اسمها البربر، اشتهرت بصعوبة الميراث وبحب الحرية والاستقلال، وقاتلت القرطاجيين والرومانيين. وكان بعض هؤلاء البربر يهودا وبعضهم نصارى وبعضهم وثنيين، وكان لهؤلاء البربر لسان خاص بهم، ومنهم من كان يتكلم بلغة تقترب من العربية والعبرية والفينيقية. فسواء كان هؤلاء البربر بقايا شعوب جاءت من أرض كنعان، أو كانوا قد رحلوا من اليمن فرارا من وجه الأحابيش الذين كانوا قد استولوا على بلاد اليمن، فهذا التشابه في اللغة كان عاملا كبيرا في استقرار دولة العرب في إفريقيا، وأعان البربر العرب في فتوحاتهم ومغازيهم. وأضف إلى ذلك كون العرب والبربر متشابهين أيضا في البداوة وسكن الوبر وشظف العيش وطلب النجعة وحب القتال وشن الغارات. انتهى كلامه.
ورغم أن هؤلاء الأمازيغ قد ارتدوا عن الإسلام أكثر من مرة، إلا أن موسى بن نصير قد رجع إليهم وأسكت ردتهم ووضعهم على المحجة البيضاء إلى يومنا هذا. قال الشيخ محمد بن أبي زيد القيرواني: ارتدت البربر 12 مرة من طرابلس إلى طنجة، ولم يستقر إسلامهم حتى عبر موسى بن نصير البحر إلى الأندلس، وأجاز معه كثيرا من رجالات البربر برسم الجهاد، فاستقروا هنالك. فحينئذ استقر الإسلام بالمغرب، وأذعن البربر لحكمه وتناسوا الردة. فهل يا ترى يرجع المسلمون إلى عزهم وبسط قوتهم كدولة المرابطين ودولة الموحدين؟ لذلك أخوف ما تخافه الشعوب الإيبيرية كلمة المور أو المورو، وإن كان بعضهم يعدها سبة في حق أهل المغرب، إلا أنها في الحقيقة تختزل عزة الرجل المغربي الذي صنع من طينة عربية أمازيغية ليكون الصخرة الكبرى التي هشمت ضلوع أوروبا كلها لقرون طويلة، وصنعت من أوروبا حضارة بعد أن كانوا لا يعرفون ماهية الخضاب. فهل ستعود تلك الأيام؟ وهل ستعود القيادة والريادة إلينا؟ سؤال أحوج ما يكون إلى الجواب. لا تنسونا من صالح دعائكم، والسلام عليكم.